والصلاة والسلام. أنا أعلم حق العلم أنها فرحة، ومن حقكم أن تفرحوا. من على هذه المنصة التي عهدتموها وقتا طويلا، ووقفنا هنا مرارا وتكرارا، وكنا ما كنا، وسمع قولنا من أراد أن يسمع ولم يسمعه الكثير، وأعود وأكرر، ولكن قبل هذا أود أن أحيي جميع الحضور وجميع الناس، وأشكركم من أعماق قلبي. قدمتم الكثير وأنتم تستحقون أكثر من ذلك، ومهما قلت ومهما نظمت. لو توقف التلفونات شوية بتضايقوا هنا بس. مهما قلت ومهما نظمت فلن أستطيع أن أعبر بكلمات أو في سطور أو في لفظ عن شكري وامتناني لكم جميعا، فردا فردا وعائلة عائلة، وأحيي جميع البلد بأكمله. ولولاكم لما وقفت هذه الوقفة ولا وصلت هنا. طبعا إخواني يقفوا على يميني، إخواني الذين منحوني ثقتهم وساعدوا في وصولي إلى هذه المنزلة أو هذه المرحلة الأولى من الانتخابات، وهم إخواني آل كشكوش وخشب وجميع البطون، الأخ أبو كرم رائد، والأخ الدكتور راشد أبو المعتصم آل كشكوش وخشب، وأحيي جميعا. أود أن أقول أولا أود أن أحيي جميع الأعضاء الذين حالفهم الحظ ونجحوا، وأتمنى حظا أوفر لمن لم يحالفه الحظ إن شاء الله. من هنا أيها الإخوة الكرام أوجه رسالة لفظية في ساعات متأخرة من الليل، وطبعا زي ما انتم شايفين من أول يوم إلى هذه اللحظة لم تطلق ولو مفرقعة واحدة، نظرا للحفاظ على الهدوء وعلى الأطفال النائمون في البيوت. بشكل آخر من حقهم أن يفرحوا، وكل إنسان وميزانه. أيها الإخوة الكرام، من هنا أوجه رسالة إلى الإخوان، وأدعو من على هذه المنصة، بما أننا جميعا نريد ونطلب ونصبو نحو المصلحة العامة وليس الخاصة، فإنني أتوجه إلى الجميع من هنا على سماع ومرء الجميع، وأقول هيا بنا وأيدينا ممدودة للتحالف الشامل والواسع، لكي نوفر الكثير على السكان وعلى هذا البلد، لنخرج جميعا سويا إلى بر الأمان بإذن الله. أوجهها إلى جميع المرشحين أولا، وكما تعلمون هناك جولة ثانية، وبميزان عادل نستطيع معا أن نوفر الكثير على هذه البلدة أو على هذا البلد من تعب ونصب وتكلفة وصهر وتعب وعناء، وهذا طلب أنتم تشهدون له الجميع. إخواني
ثلاثة ليال سوية لم أرى فيها النوم، وإياكم تعبت وتعبتم أيضا معي، لا أريد أن أطيل عليكم. ونحن نستنى التلفونات اللي عبد الطريق والعدكون تعيخون هذا المشيب ونسعوه قايل بدنا نشيب ولا نعرف عليه. شيفنا صحيح شيفنا. أهنيكم جميعاً، وكما ذكرت لكم قبل أسبوع وصعدنا وقلنا لكم أنه صادف أن يأتي عيد الأضحى، وها هو عيد آخر لنا جميعاً بإذن الله. تحية كبيرة لكم، أشكركم وأقدركم.